اهلا حبيبتي، واش راكم؟ لاباس؟ انا في نعمه والحمد لله. راني رجعت لكم اليوم بفيديو جديد، ان شاء الله يعجبكم وتدعموني وتكبر القناة يا ربي. شوفوا البنات، راني بديتها لكم بخبز الباغيت، يا واخيرا لقيته. عندي بزاف ملي جيت لهنا ما كليتوش، كان في بالي يعني وشهيته بزاف. صح الحمد لله راني لقيته هنا في كارفور كما راكم تشوفوا. هذه رانا في كارفور، دانا شيخي، ربي يحفظه، خرجنا en famille وقضينا يوم شباب هنا في كارفور. وراح تشوفوا معايا، جبت لكم لقطات، صورت بزاف حوايج على خاطر هذا كارفور ماشي اللي صورت لكم la première fois، هذاك كما يقولوا فرع من فروع تاعو برك هنا قدام داري، حاجة صغيرة ماشي صغيرة بزاف، moyen، mais بصح ماشي كيما هذا ما شاء الله كبير بزاف. صورت لكم كما قلت لكم بزاف حوايج، بصح ما حطيتش كلش، la vidéo طلعت لي كبيرة وما حبيتش يعني تقلقوا منها، قلت نجيب لكم برك مقتطفات وان شاء الله يعجبكم. كما قلت لكم البنات، هنا كما وصلت الكارفور direct رحت لل côté تاع الخبز نجري، الحمد لله لقيته direct في وجهي. وشوفوا كاين كل حاجة فيه ما شاء الله، كلش كاين، حتى هذاك الخبز parisien ولا كاين بزاف حوايج، بصح les produits algériens ما لقيتش. هما يقولوا زعما يدخلوا حاجة تاع برا، بصح dommage les produits algériens ما لقيت حتى واسمها هذيك chocolat Maxon اللي دايرة حاله، ولا حتى les boutiques صغيرة يبيعوهم، بصح انا ما لقيتش هنا، ما على باليش علاه. بصح الحمد لله لقيتها في بلاصة واحدة اخرى جات حتى لعندي، كان واحد برك هكا يبيع، دخل البوس لقيتو يبيعها، شريتها من عنده. imagine Maxon هذيك تاع فيجيكا وماشي الاخرى البيضة هذيك تاع مومن ولا مومو ولا اسمها، هذيك normalement chocolat ماشي فيجيكا. هذه اللي شريتها Maxon، اختي قالت لي دير في الجزائر ب6000 ولا 6500. شوفوا هنا شريتها ب50 جنيه، يعني شوفوا ال Maxon كبرت. بصح الحمد لله كي تتشهي الحاجة تاع بلادك ما يهمكش finalement، والله صح يعني ال goût تاعها. لا مش عايزة. مش فيجيكا، وهذه ماشي مليحة غالية. بس هنا يعني في الجزائر على جال هذه في الجزائر رخيصة parce que هي فيجيكا وماشي شوكولا. بصح الله غالب، الحمد لله انا كي شفتها فرحت بها. والله نقول لكم حاجة تاع البلاد، الغربة صعيبة والله، يعني يفوت عليك الوقت وتتوحشي ولو تتشهي بزاف، زعما ماشي الوحشة ماشي غير على الناس، توحشي الناس والماكلة ولا تولي غير تتشهي. بصح الحمد لله على كل حال. Bon البنات، انا نخليكم الفيديو هذا، ما درتلوش مونتاج، خليت الصوت خليت كلش باش تعيشوا معنا الاجواء. ان شاء الله يعجبكم ونولي لكم ان شاء الله من بعد. وهنا البنات كما راكم تشوفوا راح نوريكم في الفريك، هما الحبات تاعهم هنا تجي complet ماشي مكسرة، غير هذا اللي لقيته مكسر شوية بصح ماشي كيما تاعنا. قالوا لي حوسه واسمو هنا البرغل ويجي بنين، راح نحوس نشوفو. والطعام ما لقيتش كامل، لقيت التونسي ولقيت المصري بصح خشينا على تاعنا شوية، mais هذه هي، هذا واش لقيت. قاعد عليها في البلكونه. سعرها كم؟ مش فاهم السعر ده، مش فاهم السعر ده. طقم 2 كرسي. كده السعر في معدن وترابيزه، يعني تقريبا طول ب 500. والله رخيصة. نجيب واحدة قبل رمضان؟ ممكن. بس امتى يخلص العرض؟ امتى يخلص العرض؟ ايش به هذا ايش به هذا التليفون؟ امتى يخلص العرض هذا؟ استنى نشوف. حلو. خليتها هناك؟ مش عارفة أنا. نروح ندور؟ ماشي. شكله مستأجر شقة ما فيهاش بطانيات. عملت ايه في البطانيات؟ صورت، عملت فيديو بس. بتاعت حلو. ها؟ في تبع الكبار. وهنا حبيبتي ولينا لهنا على خاطر عجوزتي وشيخي ولوستي كانوا قاعدين هنا في هذه البلاصة، وحنا روحنا دورنا كامل حتى هلكنا ورجعنا، وكان خلاص يعني كانت الظلمة جوية 7 ولا. كلينا والحمد لله وشربنا وقعدنا، قصرنا معاهم شوية وخلص نهارنا وولينا للدار. إذا عجبكم الفيديو ديروا لي j'aime و abonnez. إلى اللقاء.